صباح الخير، صباح الخير يا احلى ناس. اليوم روتيني بسيط، حبيت اشارككم فطوري ونبدو يومنا بابتسامة. ان شاء الله يكون نهاركم مليان خير وسعادة. قبل ما نبدو الفيديو تاعنا مع بعضنا، ما تنساوش البنات ديروا لي j'aime و abonner وخلوا لي commentaire وزر الجرس يصلكم كل جديد. وبرك البنات نبدو فطورنا بكوب دافئ من الحليب. عندي الحليب هو الاساسي في فطوري اليومي اللي ما نقدرش نستغنى عليه. صبيت الحليب باش نكمل باش يكون فطوري متوازن. مفيش احلى من كوب الحليب على الصباح. وين ما نوض من الفطور من النوم لازمني نشرب كاس حليب على الصباح. ما نشرب حتى حاجة، لا jus لا ياغورت لا حاجة اخرى بخلاف الحليب، لانه نقطة ضعفي هو الحليب، ما نستقدرش نستغنى عليه. كما راكم تشوفوا درت فطوري الصباح، درت كوب حليب مع كعبة كروك على الصباح. درت ال jus، مش درتو لي انا لانه بناتي، درتو على جال بناتي يحبوا ال jus، هما ما جوش، هما ماهوش كيفي. انا نشرب الصباح الحليب وبناتي يشربوا ال jus، يحبوا يشربوا ال jus على الصباح. سبحان الله ما جوش كيفي. انا نوض الصباح لازمني نشرب كاس حليب، ما نقدرش نحل عيني غير بكاس حليب مع حاجة قاعد مهما كان، حتى كعبه كروك حتى كعبه صابلي. المهم لازمني نفطر بحاجة قاطع حليب. اما بناتي ياي بناتي يشربوا غير jus، لا قاطو لا خبز ni اي حاجة. ايش رايكم البنات في فطوري الصباح؟ بسيط. وش راح نقول لكم درك البنات؟ درك نقول لكم ان شاء الله يكون عجبكم فطوري تاع اليوم. ما تنساوش ديروا لي like والاشتراك، ونهاركم مبروك. ونقول لكم بنات سلام، تهلاو.